هبة، عمري 12 سنة، بالصف السادس، وأنا كتير هوايتي المفضلة هي الرسم، وأنا عندي مواضيع كتيرة عن الرسم، هي مثل الطبيعة الصامتة والطبيعة والأفلام كرتون اللي بمارسهم بالبيت، وكمان بالدورة برسم هيك شغلات، يعني مثل الطبيعة هيك شغلات. اخترت الرسم لأنه هواية معبرة وتعبر عن أفكارنا، حبيتها كتير، هيك هواية بسيطة وحلوة كتير. أنا اسمي لافا، بالصف السادس، عمري 12 سنة، هوايتي الرسم. من قبل كنت يعني باخذ موسيقى، بس هلأ شفت الرسم يعني معبر وأحلى كتير، وأنا برسم مواضيع مثل الطبيعة وأفلام كرتون، هذا بس كنت برسمها بالبيت، وكمان طبيعة صامتة برسم. بحب يعني طموحي أكبر أصير فنانة مثل الأستاذ، أعلم الصغار.